السلام عليكم خاوتي، خوكم سفيان toujours. صباح الخير عليكم، azul fellawen. رانا مع صباح، راني نستقهوى toujours. قلت والله جاتني في بالي، قلت والله العظيم نهضر على هاد العفسة نزيدها، كما نقول لك زيادة تنفع خير من ما تنفعش. اولا حبيت نحكي لكم برك parce que دوكا راهو بدا، دوكا normalement بدا راكو بديتو الانتاج. Bon, ça dépend كل واحد والمقام تاعو يلحقو، كاين اللي بداو بكري. المهم كي تصرى لك هاد العفسة تاع ال femelle، تشوف ال femelle كيما نقولوا حنايا تنكر لك الفرخ ترميه. وهذه généralement تصرا خاوتي، تصرا كي تدير لهم الخاتم ولا تباكيهم كيما تقولوا. ننصحك حاجة الاولى، في حاجة الاولى واش دير كي تجي تباكيهم؟ استعمل les gants، استعمل قفاز، قفاز important باش تنحي les soucis هكذا، باش تنحي الشك على الريحة تاع يدك. ثانيا ليش هديه ومن بعد وإذا درت هديه ورمات لك وقفاز وكلش ورمات لك الفرخ في الارض، ما تقلقش. كاين طريقه تقدر تستعملها، تنجح في معظم الامور تنجح، وكاين وين ما تنجحش. على كل حال كي تحكم الفرخ، كي تلقاه في الكاجا، ما تبانيكيش. واش دير؟ حكمو في يدك، حكمو في يدك حتى الفرخ هذاك يسخن la température تاعو تعاود تولي تلحق كيما la température في العش هكذا خاوتي. تما تلقاه سخون دافي دافي في يدك، دفيه مليح في يدك باش تحطو في العش. ولا استرماتو زيد عاود هادي، عاودها trois fois، trois fois ولا مور trois fois مع عاود ترماتو، اعرف باللي هادية ما قبلاتوش على عفسه واحدة اخرى هكذا. هنا توكلو نتايا، توكلو لازم توكلو انت بيدك، ولا شوف له كناريه توكلو ولا هكذا. ولا ما عندكش كناريه، علم الواحد دير سيرانك، رحي فيها الحبوب اللي عندك في القفص كاع، دوار الشمس، الحاجة اللي فيها البروتين رحيها، زيد رحي معاها الخضره، تسمى préféré تيفاف، رحيها مع الخضره. ديرها ما ديرهاش ثقيلة بزاف وما ديرهاش جارية بزاف. وراك تعرف سيرانك، تستعمل سيرانك تشكا بتشكا. علمك شي واحد يوكلهم في الدار، ما ولا انت خدام ولا ما عندكش الوقت، علمك شي واحد يوكلهم هكذا كل ساعة ولا يوكلهم شوية هكذا. ما كل سوايع تكفي، على كل حال كل سوايع تكفي. L'essentiel تعمر لهم هذاك الانبوب ديالهم، كل سوايع تكفي. وكل ما يكبروا كل ما يدومونديو. على كل حال كي تصوفيهم بيدك، تصوفيهم السمانه الاولى، عرف بلي خلاص تصوفاو هذوما هكذا، تما باش ما تقلقش. ولا ماكش حاب تدخل كناريه في الوسط ولا حاب، وننصحك غير يخرجوا الفروخه توجد لهم champ شباب هكذا، غير يوجدوا الفروخه، غير يخرجوا الفروخه déjà تقدر تبدا لهم ال champ، التسميع تاعهم تقدر تبداو لهم البيض هكذا. وخلي هذاك ال champ، خليه، ننصحك نخليه هكذا، خليه ما تنحيش كاع ال champ هذا، خليه toujours في وين راك مكوبتي هكذا. Malgré ال mâle باباه يغني ما يهمش، زيد دخل ال champ هذاك. من بعد كي يكبروا كاع نحيهم على باباهم كاع ودير لهم ال champ اللي كنت تسمع فيهم ما كانوا بيضة، ما كانوا في البيضة هكذا خاوتي. اما ال femelle ما توكلكش الفرخ، هنا جاب لي ربي والله اعلم، تجي الحاجة الاولى في الامان هكذا، غير تشوفها شغل ما وكلتكش الفرخ، عرف بلي شوف كاين زوج عفايس، كاين امان ولا الذكر ويخلط بزاف، ولا الماكلة تاعك عيانه ما تعرفهاش ال femelle هكذا. انا عطيت لكم الغذاء تاعي اللي نمدو للفراخ، عاودوا دخلوا شوفوه، وننصحكم عاودوا شوفوا كامل les vidéos اللي درتهم هكذا خاوتي، parce que يجوني les mêmes questions و impossible نريبوندي على كاع الناس، impossible هكذا. ننصح خاوتي يروحوا يشوفوا les vidéos كامل، كل واحد واش يسحق، واحد يسحق كذا الغذاء، واحد او كاين les vidéos تما. الحمد لله رانا اجتهدنا ودرنا لكم بزاف les vidéos، وكاين عباد ثاني راهم يجتهدوا وداروا لكم les vidéos. وكما نقول لك الخيار ليكم، كما المنافسة مليحة كي تكون ايجابية، انتقاد كي يكون ايجابي مليح ثاني، ما بيناتنا بين صياد بين المربيين ولا بين ال youtubeurs ولا تسمى الانتقاد الايجابي صح، والانتقاد السلبي اللي ما في عنده حتى معنى هذاك ما ينفع حتى واحد. انا كي نعطي لكم فيديو تقول لي راك غلط، واش حينفعني هذا ولا حينفعك انت ولا حينفع اي واحد؟ معليش راني غلط، اعطيني فاش راني غلط وصحح لي، صحح لي، وكي صحح لي بتجربه، صحح لي ماشي بالهضره. انا ما نعرفكمش خاوتي، généralement ما نعرفكمش. كي يجي واحد يقول لي انايا راك غلط وهكذا، شكون انت؟ ما نعرفكش. انا راني في اليوتيوب راني نوثق، انت لازم توثق، دير فيديو ف la chaîne تاعك واعطينا، ما تنتقدش العباد، تدخل تقول لك غلط ولا غير تخلط ولا كذايا وانت ما تعطي له والو، ما تمد والو، تعرف غير تهضر شغل هضره برك تيحه تيحه، ما نستفادوا هكذا. لازم نكونوا نخرجوا من الجاهلية والجاهلية تاعنا وهذا تعرفوا الشبويه تاعنا هذه، نخرجوا منها والله صافي، لازم الحق الوقت نخرجوا من. الخلوطه هذوما. والله العظيم لازم نتحلبوا، حنا نقولوا حنا محلبين وكذا، هذه تحلب تحلب في هاد العفايس. الانسان يكون ايجابي، ما قلت تنتقد انسان تقولوا ايجابيا هكذا، ولا قيلو قال راني غلط هكذا، الطريقة تاعي غلطه. يا خويا يا اخي، يوتيوب كامل تاع الناس، دير فيديو في اليوتيوب، دير لي فاشاك غلط، طلع دير وثق انت ثاني، دير الوثائق تاعك، ومن بعد تورينا نستفادوا كاع منك. بصح باش تقول لي انت راك غلط وما تمدلي والو، ولا تجي تجيح في تعليق، ما تجيحش والله العظيم، ما تجيحش والله العظيم، parce que لا غير تجيح نولي نبلوكي الناس، والله نبلوكي الناس. انا قلت لكم كلامي ماشي تاع رسول، انا ماشي رسول، كلامي ماشي قران، نغلط. بصح شنو كي واحد يقول لك غلط يوريني فاش راني غلط، يوثق، يدير وثائق، يجتهد هو ثاني، ونتلاقاو في الوسط ونقصروا ان شاء الله وفيها نقاش. هذا ماذا بيا انا، واذا كنت غلط يلقى لي واحد الغلطة تاعي ونصح الغلطة تاعي، ماشي مشكل. mais بصح انا مانيش نجي نمد لكم معلومات هكذا برك، هكذا برك، ماشي من راسي. هذا يجي واحد يكذبني في عفايس وانا جايبهم من عند عالم، فهمت؟ هذا بحث 33 و 40 سنة هو في الخلا، هو في البر يتبع في الزاوش، مع الاخر يجي واحد قاعد في قهوة يقول لك راك غلط، ومن بالو غلط فيا، هو ماشي غلط فيا، غلط في العلماء هذوما والبحاث. انا نرفد من عند الناس اللي لاباس بهم تاع الصح ونجرب. ما هو كاين توعي حاجة وحوايج كيما نقول لك الخبرة تاعي، كاين خبره تاع الناس واحدة اخرى اللي ماشي خبره تاع واحد يربي زاوش، نقول لك علماء بحاث في les universités وفي les instituts. بعد انا نطبق واش يقولوا لي، انا نطبقوا، وكي نطبقوا نخرج بنتيجة، وإذا لقيتو juste نجي نعطيكم طريقه. هذا ما كان خاوتي، انا مانيش نكري فاي جدد، ولا انا مانيش نخلق، ربي هو اللي يخلق هكذا خاوتي. وهذا ما كان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.